مهدي وليد كان فضولي برشا، يحب ديما يسأل أما ما يحبش يقرأ. نهار من نهارات لقى كتاب قديم في مكتبة في المدرسة متاعو، كي يكتب فيه سؤال يطلع له الجواب. سأله قاله كيفاش نولي ناجح؟ الكتاب كتبله اقرأ وحاول وما تسلمش. مهدي ما صدقش الحكاية وقعد يلعب. بعد ايامات رجع للكتاب وسأله قال علاش ما نجحتش؟ يا اخي الكتاب جاوبه وكتب له قال له خاطر ما عملتش بالجواب. مهدي فهم الدرس وبدا يقرأ ويجتهد باش ينجح، وكل يوم يرجع للكتاب يشوف التقدم متاعه. العبرة من الحكاية المعرفة وحدها ما تكفيش، لازمك تعمل بها. كان عجبكم الفيديو ما تنسيوش باش تشتركوا في القناة. وانت قولي لو كان عندك كتاب يجاوبك على اي سؤال شنو تسأله زعما؟